أخبرته أن هذا اليوم آخر يوم من أيام حياتها، وأخبرته بالرؤيا، ونعت نفسها إلى زوجها بما لا يقبل الشك. يا ابن العم، إنه قد نعيت إلي نفسي، وإني لا أرى ما بي إلا أني لاحقة بأبي رسول الله، ساعة بعد ساعة، وفي قلبي أشياء أريد أن أوصيك فيها. أوصيني بما أحببت يا ابنة رسول الله. جزاك الله عني خير الجزاء يا ابن العم. إذا قضيت نحبي فغسلني ولا تكشف عني، فإني طاهرة مطهرة. فتزوج من بعدي، فإن الرجال لا بد لهم من النساء، فإذا تزوجت فاجعل لها يوما وليلة، ولأولادي يوما وليلة، فإنهما سيصبحان يتيمين غريبين منكسرين. فبالأمس فقدا جدهما، واليوم يفقدان أمهما فاطمة. فالويل لأمة تظلمهما وتقتلهما. أوصيك يا ابن العم أن تتخذ لي نعشا، فقد صورت لي الملائكة. وأوصيك أن لا يشهد أحدا جنازتي ممن ظلمني، فإنهم عدوي وعدو رسول الله. وصل علي، ولا تدع أحدا يصلي علي منهم. وادفني في الليل إذا هدأت العيون ونامت الأبصار، وخفي قبري واجلس عند رأسي، وأكثر من تلاوة القرآن والدعاء. واصبر على فراقي كما صبرت على فراق أبي رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله لقد جدت علي مصيبة رسول الله. أصبر حتى يحكم الله، وهو خير الحاكمين.